Guys، راهي 11 ومازال ما نضتش، عاودت رجعت رقدت مور السحور parce que الانترنت ما كانتش كاينه. يا دوكا جات الانترنت نوض نقرا. لابد أن نعرف أن الاستغفار يقابل الذنب، يعني حتى لو ما تاب الإنسان فإن الاستغفار ينفع مع الذنب. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: لو لم تذنبوا لذهب الله بكم وأتى بقوم يذنبون فيستغفرون. ما معنى الاستغفار؟ الاستغفار في أصله كملت قريت في ال50 دقيقة الأولى الأسية، ودوكا 50 دقيقة الزوجة راح نقرا ال ln. هيا نكون كملت 50 دقيقة الزوجة تاع الرياضيات، كملت قريت الأسية وال ln، ودوكا راني نحل في التمارين، يعني نحل تمارين من عند مستر الفقية تاع نور الدين. ومن بعد هنايا رحت دوشت parce que كنت عييت بزاف، غسلت بهذاك الصابون تاع ديادارمين، بعدا رطبت ال corps تاعي بهذيك تاع الفازلين ودرت هذه la brume. أصدقائي، راهي 5:15، كملت قريت maths وبعد صليت العصر، ودوكا نجي نقرا جغرافيا. راح نقرا المنهجية بعدا نقرا المصطلحات، تسمى راح نقرا 50 دقيقة تاع المنهجية دوكا و50 دقيقة تاع المصطلحات نقراها مور الفطور، parce que يكون اذن، ما نجمش نديرها قبل الفطور. وهذا ما كان. هنايا كان قريب يأذن المغرب، جيت نوريلكم طاولة الإفطار تاع اليوم. كنا دايرين الشوا، هذو les sauces اللي كنا خدمناهم في الدار، وهذا هو الفطار. هذا هو الفطور تاع اليوم، كان خفيف. شهيتكم في الجنة ان شاء الله، وصحة فطوركم نتوما ثاني. من مور الفطور كان tour تاع الماعن، غسلتهم، بعد جيت نرطب يديا بهذا المرطب تاع اليدين. كيما على بالكم باللي الماء بزاف اليدين ينشفهم، لازم ترطبوهم. صحة فطوركم، أني وليت ليكم بعد الفطور، بعد ما كملت غسلت الماعن. دوكا راح نكمل 50 دقيقة تاع الجغرافيا اللي راح ندير فيها. ومن بعد رحت شربت لاتاي ب les tartelettes، وهنايا جيت نقرا عربية من عند خالد حماش، هذيك المراجعة الشاملة اللي كان دايرها. بعد صدتهم المفاجأة الكبرى، صدتهم محيهم. كانت كاين غير ال live اللي الثالث اللي كان يدير فيه، وانا ما كنت شايفه اللي من قبل، زعما ما شفتوش اصلا. كنت عييت اليوم بزاف، طفيت الميكرو ورحت رقدت direct. وهنا يكون خلصت la vidéo تاع اليوم. ان شاء الله تكون عجبتكم، ان شاء الله كانت خفيفة عليكم. ما تنساوش تقولي.